بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد. واش راكم يا الزينات؟ لاباس؟ ان شاء الله ندخلكم هذا الفيديو لقاكم بخير وعلى خير. ولا راهي تشوف في الفيديو لاول مرة، نقول لك لايكا، تعليقا، باش يوصلك كل ما هو جديد، وروحي منا جنبا دقي الجرس، واختي كاترينا من ال partage. حبيبتي، الفيديو تاع اليوم راه يتحدث على كرتونة رمضان، كيفاش تلايمي كرتونة رمضان في كل شهر. جبت لك الطريقة والحل كيفاش تلايمي كرتونة رمضان، كيفاش تلايمي كرتونة رمضان عفوا. البنات، هيا نبدو الفيديو على بركة الله. الشيرات، صلوا على النبي عليه الصلاة أفضل صلاة وسلام. الشيرات، باش تلايمي كرتونة رمضان عميراتي، يليق لك تكوني دائما مدخرة ديك 200 mille في كل شهر، 200 ألف في كل شهر. راني قلت لكم في الفيديو السابق، قلت لكم يليق الادخار في كل شهر ندخروا هذيك 200 ألف. ولا كانت الأخت مازال ما دخرتش 200 ألف في الشهر، راني نقول لك اجري ولايمي هذيك 200 mille، 200 ألف في كل شهر، باش تقدري ديري كرتونة رمضان. يعني رانا في الشهر نتاع اكتوبر، لايمي من اكتوبر هذيك 200 الف تدخريها في كل شهر حتى للشهر نتاع مارس باذن الله، شهر رمضان الكريم، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا علينا وعليكم. في شهر نتاع مارس، من اكتوبر وانتي تلايمي، هاي من اكتوبر وانتي تلايمي، octobre، novembre، décembre، janvier، février، mars، يعني راهي 6 اشهر. كل 6 اشهر، في 6 اشهر عندك 200 200، 200 ألف الأولى، 200 زوجة، 200 ثالثة، راهي تتكلم لك في 600، 800، هايلة، مليون، مليون و200، مليون و200 راه دير لك كرتونة رمضان. وبالطبع تكوني راه déjà عندنا القضيان في كل شهر، رانا نقضو ياك البنات، في كل شهر رانا نقضو. كي تقضي فيه في كل شهر، بالطبع تكوني دايرة بيت الخزين، في هذا كل شهر راكي تقلعي تخزني. صح، نروحوا اللي كانوا دايرين من قبل هذيك 200 الف، يعني من الشهر نتاع اوت وجا سبتمبر دخلوا الاولاد، نديروها حنايا من شهر تاع اوت. اوت كانوا مدخرين هذيك 200 mille، 200 mille راهي تقام لك من اوت لهنايا، راهي تقام لك واحد 8 شهور، 8 شهور راه عندك مليون و600 ياك. وبالطبع راه القديان، كنا نشرو القديان وننقصو منه كل خطره حاجة وديري منه بيت نتاع الخزين. هاي الشيرات، كيفاش غادي تقولي لي كنت نشري في كل شهر ودايره بيت تاع الخزين؟ بالطبع الشيرات، كي تشرو نتوما في داك الشهر، غادي نفهمكم، في داك الشهر كي تشري كيما نقولوا حنا 5 كيلو تاع سكر، تقلعي داك الكيلو ديري في بيت الخزين. تكوني شاريه 5 لتر نتاع زيت، اقلعي يطرو، استعملي 4 يطرو في الشهر. انتي ما غاديش تستعملي كاع 5 يطرو كاع في الشهر ياك. راه 5 يطرو تاع زيت راه البنات كيما نقولوا حنا راه يضرك في صحتك، تركبي روحك كوليسترول، تسلط عليك شحال من امراض بعيد الشر. نقصي اختي الزيت نتاعك. السكر نفس الطريقة تاني كذلك، السكر نزعي ديك، قلعي داك كيلو من 5 كيلو دسيها ديريها في بيت الخزين. شريتي رطل تاع طوماطيس، قلعي الشيرات من هذاك رطل تاع طوماطيس، قلعي قصة 250، قلعي نص رطل اسيدي. ما غاديش كاع نتيا ديري رطل في شهر. انتي باش تعاوني روحك في الطوماطيس شديري الشيرات؟ ديروا عاونوها بالفلفله حمراء والزيت. il vaut mieux اللي ديروا كيما نقولوا حنايا مغرف في مرميطه، ديري نص مغرف، راهي الفلفله حمراء راهي تعوضك مع الطوماطيس. ديري نص رطل، قلعيه خزني. نفس الطريقة تاني للفرينه، تاني قلعي خزني. ديروا منها، ديروا بيت الخزين وديروا العوله تاعكم الشيرات. نتوما ما غاديش كيما نقولوا حنا، انا نعقل والله على ميمتي، كانت كل ما عادك بكري كانوا يشروا بالزيادة صوالح، كانت كل ما تقلع تشري نقولوا حنا par exemple كيلو تاع سكر، تقلع منه هذيك شوية. كل ما تشري قهوة تقلع من هذيك شوية، ديك الكموسه تخزنها. الشهر الجاي تاني نفس الطريقه، كل ما تقلع تشري داك الكيلو تقلع منه شوية وتزيده. هي هذيك شوية على شوية راهي دير لك نص رطل، شوية على شوية راهي دير لك رطل. هكا نعقلوا على والدينا، ما كانوا يطيحوا en panne في الشهر، ما كانوا يتسلفوا على جوارين كيما راني نشوف الاغلبيه. بعض الناس نشوف الاغلبية تتسلف، هذا حرور، هذا ملح، هذا تقول لك اعطيني شويه. بصح لا اختي، ديري الاحتياطات تاوعك باش تكوني لاله ومولاتي وتكوني لالاهم وتدبري على روحك وديري كي قالتك ديري. تبغي تشري ذهب، تبغي تشري سكنه، تبغي تشري سياره، ديري الاقتصاد والادخار دائما في حياتك. هذا يليق يكون لك، يليق يكون الادخار، يليق لك تكوني دائما مخره ديك 200 الف في الشهر. 200 الف في الشهر ضربيها شحال ما شهر راهي تتلايم لك. كيما قلت لكم 8 شهور، راهي من اوت حتى لمارس، الشهر تاع باش نصومو فيه، راكي ملايمه داك la somme تاعك و déjà راكي دايرة بيت الخزين وقالعه من كل شهر تاع قضيانك تقلعي شويه. ايا ما تتلايم لك، تتلايم لك اختي، وما تروحيش تتسلفي وتكوني لالاهم كي قالت لك الوحده، ما تحتاجي حتى لحد. بيتك هو بيت الخزين، تقدري ديري منها تاني كرطونه رمضان وهي رايحه، فهمتي؟ ما تنغبنيش كاع الشهر تاع رمضان. يليق لك الادخار، تفرجيها اختي على روحك، راكي فهمتني. دائما يكون الاقتصاد في المواد، دائما يكون الاقتصاد. كل ما تشري حاجة نقصي من حاجه، وكي قالت لك تزيد تضاعف لك ديك الحاجة اللي تشريها، وراكي مدخره ديك 200 الف تاعك في كل شهر. نديرو par exemple كاين اللي الزوج تاعها يجيب الشهريه، هي تحطها كامل، تحطها في المصروف، هي ومين يلحق عليها باش الشهر يكمل هي صاي ما تجبرش من تروح تتسلف. لا اختي، ديري الادخار تاعك 200 الف دائما باش تقدري ديري به اللوازم تاوعك، ديري كرتونة رمضان وراه عندك القضيان تاعك، تقلعي منه كل خطره، تقلعي قيس شويه، قيس شويه، ديري بيت الخزين باش تكوني لالاها مختي. كيما نقولوا حنايا ها، ولا نديرو par exemple الراجل تاعك خلص الشهرية تاعه وطاح مريض لا قدر الله، انتي ولا الزوج ولا نديرو الزوج، ما نديروش الدراري ولا انتي، نديرو par exemple الزوج طاح مريض وداك المصروف تاعك كاع تاع الشهر صرفتيه عليه في الشهر. شهريتها كيما جابها حطها في الطبيب، مشات لك دوايات ومشات لك les analyses بعيد الشر ومشات لك راديويات ومشات، هي تقعدي مربعه يديك، ما دايرة لا ادخار، ما دايرة انقاص في المواد الغذائية منقصه، ما دايرة والو، وما دايرة حتى ظرف، لا ظرف طوارئ، ما دايرة حتى حاجه. اكيد بالطبع راكي تحصلي حصيل. اللي خلصه الزوج يروح لك طبيب، والشهر تاع رمضان راه على الابواب، ايا وزيدي لقيك العيد، كسوة الدراري، وتزيد العيد الصغير الكاطو. في هذاك الشهر تاع رمضان راه فيه شحال من صالحه تقضيها بداك المصروف. هي وانتيا ما عندكش، طاح لك كيما قلت لك الزوج طاح لك في moment تاع مرض ça y est الشهرية انت ما راكي دايرة لا ادخار، ما دايرة لا ظرف طوارئ، ما دايرة كيما نقولوا حنايا قالعه انقاص المواد، دايرة بيت الخزين، ما دايرة حتى حاجه. لا اختي، باش تكوني لاله محربيه مع راسك وتكوني مرا ونص، ديري الادخار، ديري تقسيمات الميزانيه، طيحه، ديري طيحه كي قالت ونوضه. يليق لك تكوني لاله اختي، يكون عندك ظرف تاع الطوارئ، يكون عندك اختي الادخار، دايرة الميزانية تاعك، كيما نقولوا حنايا دايرة تقسيمات الشهر نتاعك، كل ظرف ديري فيه حاجه، كل ظرف ديري فيه حاجة باش تقدري تسلكي داك الشهر نتاعك، باش يكون عندك الادخار والتقسيمات الميزانيه. طيحي ونوضي، طيحه ونوضه اختي، يكون الظرف عندك، يكون أظرفة عندك، يليق تكون عندك شحيحة في الدار، حصانة في الدار، يليق لك الادخار. صاي فهمتي اختي؟ باش العقل تاعك كيما نقولوا حنايا ما يعياش. هاولا كانت كيما هكا طاح لك الزوج مريض. ما لقيتيش من تسلفي من ديري عقلك يعيا moralement، physiquement تعياي باش تنجحي وتحققي اهدافك وتكوني لالاهم وتكوني مرا ناجحة في حياتك. الا تكون تمشي ميزانية تاعك اختي وتفرجيها على روحك وعلى الزوج وعلى وليداتك وتعيشي غاية في حياتك وتكوني مدبره في الامور تاوعك، في ميزانية تاعك، وتكون يليق لك يكونوا عندك اظرفه اختي. يليق الظرف يكون عندك دائما، تكوني مدخره ديك 200,000 باش تقدري ديري كرتونة رمضان. صاي اختي، باش تنجحي في حياتك يليق لك تكون عندك الميزانية، يليق عندك التقسيمات. راني نقولها ونعاودها، يليق تكوني مدبرة، تكوني حربية مع راسك. صاي اختي، راني طولت عليكم اخواتاتي. يجعل يكون هذا الفيديو لو كان فتكم غير بالقليل. دمتم في رعاية الله، وان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله. وان شاء الله يدخل علينا هذا الشهر تاع رمضان مبارك، يدخل علينا وعليكم بالصحة والهنا. والى اللقاء في فيديو اخر. ما تنساوناش ال j'aime والتعليقات.